والصراحة كنشكر الادارة والطاقم التقني وكلشي حيت اللي تاق فيا وقال لي المشروع اللي عجبني ديال الاتحاد هذا العام اللي غاديين عليه، داكشي علاش تعاقدت معاهم. والحمد لله هنايا ما لقيتش مشكل، حيت الاغلبية كنعرفوا هنا، كحنا ك staff كلعابه كلشي كنعرفوا بعضياتنا، ما لقيتش مشكل ديال هذاك ندخل مع المجموعة. من الاول دخلت معاهم الحمد لله ولاد الناس، وحنا غاديين ضربه ضربه ان شاء الله باش نعاونوا الفريق، باش ان شاء الله نرجعوا في السكة الانتصارات ان شاء الله. نتائج اليوم، نتيجة اليوم شنو تقدر تقول عليها؟ والحمد لله حنا قرينا الخصم الفتح الرباطي، قريناه قوة الضعف ديالو، القوة ديالو بعدا، والحمد لله شكرا كاع الدراري اللي انضبطوا تكتيكيا، كان عندنا واحد l'esprit de groupe اللي مشينا عليه هو هذا الماتش. وراه كيشو واخا ضيعنا ضربه الجزاء بقينا محافظين على l'organisation ديالنا باش سالا الماتش ونفكروا الماتش الجاي وحنا غادي ان شاء الله. الله يحفظك.